مرحبا، رجعنا لكم فيديو جديد من ماث كليكس. معكم الأستاذ مهدي. شكرا على المتابعة، شكرا على كل واحد عمل لايك أو عمل اشتراك وفعل زر الجرس. ولا تنسوا المشتركين الجداد أو اللي عم يحضروا هالفيديو لا تنسوا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. أخبار كتير حلوة، good news، إنه في كتير ناس طلبوا مني شروحات، يعني أعمل فيديوهات شرح. أنا بوعدكم بإذن الله قريبا جدا رح أصير أعمل فيديوهات فيها شرح، فيها لعدة مواضيع، إن كان complex، إن كان exponential، أو إن كان logarithm functions، أو إن كان planes and lines، ولو بشكل مختصر. يعني احتمال إني أجيب تلخيص درس البلينز كله أشرحه أو أشرح عن مواضيع معينة. وأنتوا كمان أي حدا بيحضر الفيديو، أي حدا عنده نقص بشي مادة معينة أو بشي، قصدي موضوع معين كان complex، شو المواضيع اللي بتحبوا إن أشرح عنها عشان أحط عليها فيديوهات أكتر، يعني كتر منها. وهلأ رح نرجع على دورة علوم الحياة 2019. السؤال يلي هو بعد في عنا كومبلكس ما حلينا عليه. هون بس ملاحظة صغيرة إنه ما عم حط الدورة كلها، يعني ما عم حل الدورة كلها وعم حطها بفيديو واحد. يعني عم حاول حطهم سؤال سؤال، نظرا للإنترنت اللي كتير بطيء والتحميل بده كتير وقت. فعشان هيك عم قسمهم يعني أسئلة questions، وهيك عم حط يعني الاكسرسايز وأي موضوع والدورة عشان تكون واضحة لإلكم. فشكرا لإلكم، وهلا خلينا نبلش بالفيديو. فاليوم بدنا نكمل بالكومبلكس يلي هو ما اشتغلنا عليه بعد. In the complex plane refer to a direct orthonormal system OUV. Consider the points M and M prime with respective affixes Z and Z prime such that Z prime equal 1 plus I Z bar. هيدا كله given لحد هلا. In this part انتبهوا كتير منيح ب part 1. هون عم بيقول in this part، يعني بس بهيدا البارت let z equal ei pi over 3. فخليني اكتبها هون z equal ei pi over 3. هيدا الجيفن. write z prime in exponential form. طيب شو هي z prime؟ أنا عندي z prime equal 1 plus I times z bar، يعني equal 1 plus I لحالها times z bar. هلا ei pi over 3 بتصير e minus I باي اوفر 3. ليه؟ لانه هي زد بار، زد بار بتصير نيجاتيف. طيب هلا ال1 بلس اي بدي اعملها بالاكسبوننشال فورم، لانه انا بدي اكتب كل الكومبلكس نمبر زد برايم ان اكسبوننشال فورم. فبروح هون على جنب بحط 1 بلس اي او مودولوس ل 1 بلس اي equal radical 1 plus 1 equal radical 2. هلا الارجومنت كيف بجيب الارجومنت؟ بعمل tangent inverse ل absolute y على x، هيدي اللي كلنا بنعرفها. فبتصير tangent inverse ل 1 على 1. هلا اذا كانت الكالكوليتر بالديجري رح تعطينا 45 degrees، اذا كانت الكالكوليتر بالراديان رح تعطينا باي على 4. هلا اذا حطيتوها انتو 45 degrees على الكالكوليتر مباشرة نحن بنعرف انه ال 45 هي باي على 4، يعني اثنيناتهم نفس الشيء. طيب هلا بعد بدي اجيب الارجومنت. هلا شو بيطلع الارجومنت اوف 1 بلس اي؟ يعني هيدا الباي اوفر 4 يمكن ما هي تكون الارجومنت، هلا حسب باي كوادرنت. هلا شو بعمل هير؟ بعمل هيدا سكتش اللي كتير بسيط وبشوف بأي كوادرنت. أنا عندي هيدي خلينا نسميها ألفا مثلا. إذا كانت بكوادرنت 1 بتكون ألفا، إذا كانت بكوادرنت 2 بتكون باي ماينس ألفا، إذا هون بتصير باي بلس ألفا، وإذا هي بتصير ماينس ألفا. هلا كيف بعرفها بأي كوادرنت؟ هي 1 بلس أي، فهون 1 يعني الأكس هي 1 بوزيتيف بلس أي، الأكس هي 1 بلس اي يعني somewhere here، يعني هي بهيدا الكوادرنت، يعني هي الفا. فاذا هون بتصير باي على 4، واكيد بدي احط موديلو 2 باي او بلس 2 كي باي، بس بخليها موديلو 2 باي بيكون احسن. in this case شو صارت ال 1 بلس اي؟ صارت ال 1 بلس اي كلها على بعضها equal radical 2 اي اي باي اوفر 4. بروح بحطها هون radical 2 اي اي باي على 4 times e minus i باي على 3. فهون شو بتصير؟ المودولوس هون هو راديكال 2، المودولوس هون هو 1، فبتصير راديكال 2 تايمز. هلا شو بعمل بالارجومنت هون؟
بعمل لهم اد، يعني هيدي فورمولا او بروبرتي انا بعرفها من قبل، فبتصير I into باي على 4 minus باي على 3، فبتصير كلها على بعضها radical 2 E minus I باي على 12. هيدا هو الفاينل انسر، radical 2 E minus I باي على 12. هيدا الاكسبوننشال فورم. هلا بارت B، verify that z prime power 6 is pure imaginary. pure imaginary يعني بس فيها I، يعني الريال هو 0. طيب كيف شو بعمل هير؟ أنا هون طلعت z prime. z prime هي radical 2 e minus I باي على 12. فشو بتصير z prime power 6؟ يعني أكيد بدي استعمل exponential form، طبعا هو سألني عليه بستعمل. اوكي يعني بكون أسهل. فبتصير radical 2 e minus I باي على 12 باور 6. طيب كمان نستعمل البروبرتيز. البروبرتي شو بتقول؟ المودولوس بعمل له باور 6، يعني بتصير راديكال 2 كلها على بعضها باور 6 اي. هلا الباي على 12 بعمل لها تايم 6، فبتصير ماينس اي 6 باي على 12، يعني باي على 2، يعني دغري بعمل لها سمبليفاي. فشو بتصير هاي؟ هلا راديكال 2 باور 6 بتصير 8 تايمز او 8 e minus I باي على 2. هلا هون كيف انا بدي اعملها انه هي pure imaginary؟ يا اما بروح بعمل لها calculate، يعني e minus I باي على 2. خلينا نحطهم هون بوكس على جنب. هودي كتير ريماركس مهمين. الاي اي 0 يعني الارجومنت 0 هي 1، الاي اي باي هي minus 1 يعني هو complex number، المودولوس تبعه 1 والارجومنت باي، فاذا بتصير minus 1. اي اي باي على 2 هي اي، و اي ماينس اي باي على 2 هي ماينس اي. هلا هون كيف بحفظهم؟ بعمل هيدا سكتش صغير تبع الكومبلكس. هلا اي اي 0 يعني الارجومنت تبعها 0، يعني هون فهي 1، هيدي الكومبلكس، والمودولوس هو 1، فاذا هون 1. اوكي. اي اي باي هي ماينس 1، فاذا هي هون ليه؟ لانه الارجومنت تبعها هو باي، باي هيدي كلها هي. اوكي، فبتصير هو on the other side، يعني بتصير ماينس 1. هلا اي اي باي على 2 هي المودولوس 1، ولكن الارجومنت باي على 2، يعني الارجومنت هير، فهي بتصير هون، فعشان هيك بتصير اي بس اي، يعني ما فيها. والاي اي ماينس باي على 2 بتصير ماينس اي. طيب فاذا هون دغري بحط انا ماينس 8 اي، وبتطلع عندي انه z برايم power 6 is pure imaginary. هلا في طريقة تانية كمان، في أنا من بعد ما أطلع هاي بلا ما أحسبها، يعني بلا ما أحط ماينس I، والله يمكن أنا نسيتها ما خطرت على بالي. فسكند ميثود شو بقول؟ من بعد ما أحط هاي بقول إنه الأرجومنت لزد برايم باور 6، هي أو في من الأول حطها أرجومنت لزد برايم باور 6 equal 6 أرجومنت لزد برايم. هيدي property كمان. فبتصير 6 تايمز شو الارجيومنت لزد برايم؟ ماينس باي على 12، فبتصير ماينس باي على 2 موديل 2 باي. انا اللي بعرفه انه اي كومبلكس نمبر الارجيومنت تبعه باي على 2 او ماينس باي على 2 معناتها هو بيور imaginary. فهون بروح بحط hence z prime power 6 is pure imaginary. هيدي طريقة تانية إذا أنا بدي حلها بأقصر وقت وأسرع. اوكي؟ إذا هيدا كان بارت 1 A و B خلصناه. خليني حل هون بارت 2. طيب بارت 2 شو عم بيقول؟ بس هون في ريمارك كتير مهمة، إنه هيدا الزد اللي هو اي اي باي على 3 هيدا خلص، يعني بس ببارت 1. ليه؟ لأنه هو قال لي in this part let z equal e، يعني مش بكل الاكسرسايز بس in this part، بينما هاي بكل الاكسرسايز فيي استعملها.
اوكي بس هون in this part يعني حدد لي انه بهيدا البارت هيدي الزد ايكوال هيك. اوكي هلا طالما خلصت انا بارت 1 يعطيك العافيه، ما عادش بعمل شيء، يعني ما عادش انه بستعملها للزد اي اي باي على 3، خلص بصير بستعمل الجيفن الاساسي هون. فاذا انا هون عم بيقول لي بارت 2 show that modulus z prime equal radical 2 modulus z. طب هيدي من وين بدي اروح؟ انا ما بيجي بروح على هي، غلط اني اروح على هاي، بروح على الاساسيه اللي هي given للاكسرسايز كله. انا بقول له given that انه z prime equal او we have z prime equal 1 plus i z bar، هيدي given. طيب اذا جيت عملت مودولوس ل z prime شو بصير؟ مودولوس ل 1 plus i times المودولوس ل z bar equal مودولوس ل 1 plus i هي radical 2، انا بعرفها طلعتها قبل شوي. مودولوس لزد بار هي ذاتها مودولوس لزد، كمان هيدي بروبرتي. يعني انتبهوا هون بالكومبلكس البروبرتيز كتير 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 مهمين نحفظهم حفظ غيبا. يعني مودولوس لزد بار ايكوال مودولوس لزد بدي يكون حافظها عارفها. كيف؟ هون استعملت كمان فورمولا انه الارجومنت لزد برايم باور 6 هي 6 ارجومنت لزد، هيدي بروبرتي كمان بدي يكون حافظها. طيب فاذا هون فيريفايد خلص، صار مودولوس لزد برايم ايكوال راديكال 2 مودولوس لزد فيريفايد دغري بس هيك. هيدي اخذنا عليها نص مش الحل. Part B on again part A deduce that when M moves on the circle with center O and radius radical 2. بوقف هون شو معناتها هاي؟ شو يعني M moves on a circle of center O radius radical 2؟ هيدي معناتها انه OM equal radical 2. يعني هيدي شو معناتها كمان؟ انه المودولوس ل ZOM equal radical 2. هيدي شو بتعطيني؟ شو يعني هاي؟ هيدي معناتها انه المودولوس ل ZM minus ZO هي radical 2. يعني هي المودولوس ل ZM هي radical 2، يعني المودولوس ل Z هي radical 2. هودي مش ضروري اكتبهم، انا مجرد ما اقول انه ال OM equal radical 2 equivalent that انه Z مودولوس ل ZM equal radical 2 equivalent المودولوس ل Z equal radical 2. هيدي given. هلا ليش انا حطيت هيك؟ هيدي بس explanation هون. يعني مثلا احيانا بيقول لي of center A وال A بتكون مش زيرو، يعني ال A مش الاوريجن، مثلا بتكون ال affix تبعها مثلا لنقول of affix I او شيء هيك، يعني بكون مثلا Z A equal ل I، فهون بنحط Z M minus Z I، Z A بتكون I. هيدا بتمرق معنا باكسرسايزز تانيين، بس هون الكيس هي اوريجن فخلص يعني سهل علينا انه مودولوس Z equal radical 2. طيب هيدا لحد هلا بعدنا ما برهنا شيء. عم بقول اذا هيدا الكونديشن موجود، يعني اذا المودولوس Z equal radical 2 كما M prime moves on a circle whose center and radius to be determined. طيب شو يعني شو بتعطيني هاي؟ اذا المودولوس Z equal radical 2، انا عندي مودولوس Z prime equal radical 2 times مودولوس Z، هيدي برهنتها قبل شوي، يعني equal radical 2 times. هلا شو المودولوس Z؟ المودولوس Z هي radical 2. ليه؟ لأنه الآن moves on a circle center O and radius radical 2، فإذا هون radical 2، يعني هاي بجيبها زي ما هي وبحطها تحت. اوكي؟ فشو صارت؟ radical 2 times radical 2 equal ل 2، يعني مودولوس Z prime equal ل 2. طيب طالما المودولوس Z prime equal ل 2، هيدي بتعطينا إنه الM prime moves on a circle of center O origin and radius equal to. وأنا بحط حدا equivalent that إنه ال OM prime equal ل 2. برجع بكتب M prime moves on a circle of center O and radius radical 2. done. كمان هون خلصنا، يعني خلص part A و B. نروح على آخر part، اللي هو number 3. اوكي؟ number 3 عم بقول let Z equal
x plus iy and z prime equal x prime plus iy prime where x, y, x prime, y prime are real numbers. هودي على طول بيعطيني اياهم given انه هني real numbers. A express x prime and y prime in terms of x and y. طب انا لوين بروح على الجيفن الاساسي اللي هو هذا z prime equal 1 plus I z bar. يلا خليني نبلش فيها. فاذا هون number 3 z prime equal 1 plus I z bar يعني equal 1 plus I times z bar اللي هي x minus I y. وهون بعمل expand العادة. اوكي شو هو الاكسباند؟ خليني نبلش فيها. 1 times x 1 times minus iy minus iy I times x اللي هي plus ix و I times I هي I square يعني minus. إذا بدنا يعني ما نغلط يعني نحسبهم مثل حسابات step by step لأنه أنا بعرف إنه هون I square minus وفي minus وفي plus يمكن الواحد يغلط. فإذا بدكم تعملوها بطريقة كتير simple plus بماينس هي minus I ب I هي I square y. نرجع نعمل لها simplify يعني step زيادة بس هون بضمن أنا إنه كل شيء صح. x minus iy plus ix هون عفوا I square plus y. ليه؟ لأنه I square هي minus 1 فخلص بتصير وفي minus يصير plus. فبحطهم مع بعض يعني بحط الريال مع بعض x plus y لحال. بحط الإيماجينري مع بعض باخد I bracket x minus y. هون ضروري اني انا اجمع الريال لحال والايماجينري لحال. ليه؟ علشان اخر شيء انا اعملها كومبير. ما انا عندي زد برايم هون يلي هي اكس برايم بلس اي واي برايم فبكتبهم هيك. هلا ما بكفي بس هيك. شو بتعطيني هاي؟ بتعطينا انه اكس برايم ايكوال اكس بلس واي واي برايم ايكوال اكس ماينس واي. هيك بيكون خلصنا هيدا البارت. اوكي يعني نشتغل على مهلنا ستيب باي ستيب واخر شيء مهم يطلع النتيجة معنا صحيحة. يلا خليني احط حد هون. اخر بارت شو عم بيقول؟ بدنا ننتبه كتير على اخر بارت لانه كتير دقيق ومهم. بارت B for all z not 0 denote by n the point with affix z bar. شو يعني؟ يعني z n equal z bar. فخليني اكتبها هون بارت B denote by n the point of affix z bar يعني zn equal z bar. okay يلي هي equal x minus I y. فهون إذا بدكم إياها تاخدوها مثلا يعني البوينت n هي عندها coordinates x و minus y. okay طيب بعدين prove that the triangle ONM prime is right isosceles with principal vertex n. هون أنا بشو بروح بعمل سكتش كتير بسيط. برسم triangle ONM prime لازم يكون isosceles right isosceles of principal vertex n. يعني لازم يكون isosceles والn حط ال O here مثلا. يعني هيدا بس هيك مثل تشبيه كتير بسيط للحالة هون. فهوني n وهوني m برايم. بعمل هيك سكتش بسيط. O n m برايم. فهو عم بقول انه هيدا التراينجل هو right isosceles of principal vertex n. يعني انا لازم شو يكون عندي؟ لازم يكون عندي O n و n m برايم equal لبعض and length. ولازم يكون عندي الانجل O n والان m برايم هي 90. اوكي او فينا نستعمل property انه هيدي الانجل بتكون 45 وهيدي الانجل 45. اوكي يلا طيب شو المطلوب مني اني اعمل؟ بدي اجيب ON وبدي اجيب NM برايم. اوكي وبدي برهنهم equal بكل بساطة. يعني انا عندي ON وعندي NM برايم بدي برهنهم انه هن equal. خليني اجيب Z ON. Z ON اللي هي ZN minus ZO. ZO هي 0 يعني هي ZN اللي هي Z بار. اوكي
يلي هي x minus I y. طيب إذا رحت أنا عملت لها هون مودولوس، هيدي بتعطينا إنه المودولوس ل ZON equal radical x square plus minus y square يلي هي equal radical x square plus y square. هيدي من هي؟ هيدي ال ON as length. انتبهوا كتير منيح as length. طيب خليني أجيب ال N M prime. أوكي، بروح بكتب Z N M prime هيك equal Z M prime minus Z N. طيب خلينا نحط الزد ام. شو هي الزد ام برايم؟ هي اكس برايم بلس اي واي برايم ماينس زد ان. شو هي الزد ان؟ اللي هي زد بار اللي هي اكس ماينس اي واي. اذا هون شو بصير عندي؟ اكس برايم بلس اي واي برايم ماينس اكس ماينس بماينس بتصير بلس اي واي. كمان باخد الاكس لحال، ريال لحال، فشو بتصير؟ اكس برايم ماينس اكس هيدي لحالها، و بلس اي تايمز واي برايم ماينس واي كمان لحالها. واي برايم بلس واي هون. ليه؟ لأنه هيدي الايماجينري اي واي، هون اي واي برايم، فبصير واي بلس واي برايم. طيب هلا كيف بدي اجيب المودولوس؟ إذا أنا جبت المودولوس لزد، يعني إذا بدي اجيب الان ام برايم، يعني بدي اجيب المودولوس، فما بيسوى يكون في اكس برايم واي برايم. أنا آخر شيء بدي أعمل لهم كومبير هون. اوكي، هون لوين بروح؟ بروح على البارت اللي قبله. هي طلعوا فيها. ها، ما عم بكتب هيدا الارو طبعا بالشهاده، بس انه بس هون للشرح. هي هون، فبحط محل الاكس برايم اكس بلس اي واي، يعني بعمل سبستيتيوت. فخليني اعمل سبستيتيوت بالاحمر لها ولها. اوكي، فشو بتصير هون؟ اكس بلس واي ماينس اكس بلس اي تايمز الواي برايم هي اكس ماينس واي، فبروح بحطها هون اكس ماينس واي اوكي بلس واي. هلا بعمل سمبليفاي، x مع x كانسل، شو بقيت؟ y. وهون y مع y كانسل، شو بقيت؟ x. طيب هذه شو بتعطينا؟ إنه المودولوس لزد n m برايم equal radical y square plus x square. طيب لاحظتوا إنه هن نفس الشيء؟ يعني شو بيعطونا هودي كلهم؟ بيعطونا إنه ال ON equal n m برايم. هيدي أول نتيجة. كيف أنا عرفت؟ من هون. ما هيدي ال ON وهيدي ال ON برايم الان ام برايم، اذا هن ايكوال، طلعوا ايكوال. يعني هون راديكال اكس سكوير بلس واي سكوير، هون راديكال واي سكوير بلس اكس، وات ايفر اكس اند واي. انا ما بيهمني الاكس الفاليو تبعها قد ايه، خلص مهم انه طلعوا يعني نفس الاكسبرشن هن، فاذا هن ايكوال. طيب فاذا طلع ايسوسيلس، انا بعد عندي بس شغله كثير بسيطه، بدي اقول بدي اجيب انجل من هودي الانجلز، برجع على تراينجل اجين. يعني طلع عندي انه هذا يلي هو راديكال x سكوير بلس y سكوير، وهذا طلع راديكال x سكوير بلس y سكوير، يعني صار ايسوسيلس. هلا بعد بكفي برهن شكلي وحده، انه يا بجيب الانجل n وبقول عنها 90، يا بجيب وحده من هود الانجلز اوكي وبقول عنها انه هي 45. عرفتوا كيف؟ وهيك بتنحل المشكله وبيخلص السؤال. اوكي طيب هلا انا كيف بدي اجيب انه هيدي الانجل مثلا 90. طيب خليني اشوف كيف بدي اجيب انه هيدي الانجل 90. انا عندي هون زد او ان اللي هو قد ايه طلع x ماينس اي واي. هذه شو بتعطينا؟ بتعطينا انه ال ON vector as vector، شو الكوردينيتس او شو الكومبوننتس تبعه؟ هن x وماينس y. اوكي معنى كل كومبلكس نمبر في اعمله as vector. اوكي فاذا زد او ان، يعني خليني اكتبها هون، اذا زد او ان equal x minus i y، يعني ال ON vector هو عنده components x minus i y. وعندك كمان انه z n m prime equal، شو طلع عنا اخر شيء هون
زد ام برايم هو y بلس اي اكس. خليني اكتبها هون y بلس اي اكس. هيدي شو معناتها؟ يعني هون بحط اذا بدكم هون and مثلا انه الان ام برايم فاكتور هو y و x. طيب صار عندي اثنين فاكتورز، نرجع لمين؟ يعني هون بدكم تكونوا كمان يعني مش بس انه هيدا كومبلكس خلص انه هيدا بس كومبلكس ما له علاقه بالبلينز واللاينز واي شيء ثاني والفيكتورز وهالاشياء. طالما عندك اثنين فيكتورز حتى لو كنت انت بسؤال الكومبلكس ممكن تروح على بروبرتي من الفيكتورز. اوكي طب انا كيف برهن انه اثنين فيكتورز بيربنديكولار؟ بجيب الدوت برودكت تبعهم بيطلع زيرو. اوكي فهون بنعمل او ان دوت ان ام برايم equal x times y xy minus y times x minus yx طلع زيرو. يعني هيدي شو بتعطينا؟ انه ال on and n prime are orthogonal. طيب طالما طلعت orthogonal يعني ال on perpendicular لل n prime يعني بتطلع 90. hence هون بنكتب اخر شيء hence O the triangle ON M prime is right at N. right عفوا هون isosceles at N. هون بنكتب كل الحكي يعني أنا هون اختصرت كتبت triangle بس للشرح يعني isosceles. نحن بنكتب يعني مش بس IS نكتب isosceles كلها الكاملة at N وهيك بيكون خلص الكويستشن. هلا في طريقة ثانية لهيدا الكويستشن، في طريقة تانية محطوطة إذا بدكم بالانسرز تبعون الشهادات يعني محطوطة هي. اوكي بس أنا بفضل هيدي لأنه هي دايركت دغري هيك يعني دغري بنطلعها بتطلع دايركت. بس هيدي بدها وقت يعني هديك الطريقة بدها شوية ذكاء بدها شوية حفظ بروبرتيز وبنفس الوقت قصير شوي يعني أقصر من اللازم. طيب خليني بس أشرحها بسرعة هون. خليني أشرحها بسرعة ونخلص. عندنا تراينجل ON M برايم أنا بدي برهن إنه ال O N M برايم هو right isosceles at N. طيب الطريقة الثانية شو بتقول؟ الطريقة الثانية بتقول أنا عندي من فوق من قبل we have إنه Z برايم equal 1 plus I times Z bar. يعني هيدي شو ما بتعطينا؟ إنه Z برايم على Z bar equal 1 plus I صح؟ يعني Z برايم على Z bar equal radical 2 e minus I باي اي اي باي على 4 مش ماينس. طيب هيدي شو بتعطينا هون؟ بتعطينا انه المودولوس تزد برايم على مودولوس تزد بار equal radical 2 يعني بتعطينا انه المودولوس تزد برايم equal radical 2 مودولوس تزد بار. هيدي بتعطينا انه الاو المودولوس تزد برايم شو هي؟ هي او ام برايم equal radical 2 OM ON. هيدي أول property إنه ال OM prime equal radical 2 ON. شو بعد عندي؟ from here طيب أنا كنت هون طيب بعد عندنا شيء هو إنه واحدة من الأنجلز تطلع باي أوفر 4. فهون كمان عندنا إنه argument يعني من هاي argument لزد برايم على زد بار equal باي على 4 موديلو 2 باي. هيدي شو معناتها؟ معناتها إنه الأنجل
ON يعني اللي تحت هو Z بار اللي هو ON برايم equal باي على 4 موديلو 2 باي. يعني هون شو معناتها؟ معناتها انه الانجل بين ال ON وال ON برايم هي باي على 4 يعني هاي. فهون انا عندي property بتقول اذا كان ON برايم هي باي على 4 واذا كان ال ON برايم equal radical 2 ON هيدي property من الجيومتري، هيدي معناتها انه هيدا تراينجل هو رايت ايسوسيلس. هلا يمكن ما تخطر على بالكم معناتها انه ال ON برايم is right isosceles. اوكي وهيك بكون خلصنا الكويستشن. بس في كلمة بسيطة إنه ممكن أنت تحل بطريقة تانية، ممكن الأستاذ يكون معلمك أي طريقة تانية، ما في أي مشكل، مهم الطريقة تكون صح. يعني بالشهادة ما بهمهم إذا هيدي الطريقة غير أو هيدي الطريقة غير. يعني حتى هن إذا بتلاحظوا بعدين بس تشوفوا بالأنسر كي يعني الحل تبع الشهادة نفسها على CRDP تشوفوه ساعة اللي بدكم بيكون مثلا حاطط لك one first way second way third way fourth way وانت بتحل بالطريقه اللي بدك اياها. هلا اللي عم بصلح بشوف اي طريقه محطوطه طريقه تكون صح اكيد، يعني مش مبنيه على غلط، طريقه تكون مضبوطه صحيحه وانت حليتها بطريقتك ما في اي مشكل. يعني هون اخر بارت مثلا حليناه بطريقتين، بعد في طريقه ثالثه، بعد في طريقه ثالثه ممكن نحل فيها وما في اي مشكله، ممكن تحلوها بهالطريقه عادي. اوكي طيب بتمنى انه يكون الفيديو عجبكم، بتمنى انه يكون الشرح كتير منيح، وانا بوعدكم ان شاء الله اني راح اصير نزل فيديوهات فيها شرح. يعني كتار ناس طلبوا مني انه اشرح يعني فيديو، بدنا فيديو يكون شرح. انا بوعدكم ان شاء الله اني راح نزل قريبا جدا فيديو يكون فيه شروحات ويكون فيه اشياء يعني مش exercises بس هيك properties وشوية هيك applications على الخفيف ان شاء الله، بس الوقت يسمح لنا. وشكرا.